حمودي، شلونك حبيبي؟ والله مشتاق لك. شلونك؟ شلون لونك؟ والله مشتاق لك ومشتاق لكرار. طبعا انسان بغربه، والله تهجريت وراحت كرامتي وتبهدليت ومذله عايش، والله العظيم مذلة. برا العراق مذلة، احسن لكم لا تطلعون، لا تلحقوني، لا تلحقون، لا تطلعون، ظلوا بالعراق احسن لكم والله. لان من تطلع ما تقدر ترجع بعد، دول يحكموك ومذله عايش، والله العظيم مذلة. شنو هو؟ لا تطلع احسن لك، انا اقول لك تطلع، والله تطلع. والله انت كرار مشتاق لايامنا الحلوة، طلعاتنا وعلي. هسه وين؟ قبل وين؟ غير من ورا ذولا انجاز طلعنا، داعش ما داعش. الاوضاع الامنية ماك مو زينة. انا اقول لك حمودي، ظلوا انت كرار لا تطلعون، ظلوا هناك والله احسن لكم. العراق احسن والله العظيم. يلا عيني شوي واخابركم اني. يلا حبايب قلبي، هلا بيكم هلا بيكم هلا بيكم. اي والله مشتاق الولد، وين كانت قعداتنا، طلعاتنا، ونساتنا، وين هسه؟ حرامات والله. اخ شجاني وهاجرت، شجاني شجاني وهاجرت. اخ اخ. ايه يعني شلون هسه؟ ابقى عايش بمذله، ابقى بدون كرامة، ابقى بدون وطن، ابقى بدون مكان انام بيه، شلون هسه؟ ماكو غير وسيلة، الانتحار، الموت ولا المذلة.